كل ما تتكلم تقول لك انا مش لاقي اكل وانا مش عارفه ايه وهطلع اشتغل وبتاع. فين فلوس ابني؟ الملايين اللي بتقول لك انا مش لاقي اكل، فلوس ابني راحت فين مش عارفه انا. وديتهم فين يا حبيبتي؟ ها؟ انا عايز اعرف فلوس ابني فين، والبيت اللي هو كان موعدني بيه وكان هيطلعني الحج فين ازاي؟ ها؟ كل ده فين؟ وحلق بنتي اللي كان جايبه عشان يديله وديتيه فين؟ بس انا تعبت يا جماعه والله بالله العظيم، انا جبت اخري، رجليا مش طايقاها وجسمي كله مش طايقاه من الغضروف اللي عندي، من القرف اللي انا فيه. شقيانه بقالي سنين وايام، وعلمت وكبرت وعملت اللي ما يعمل، بس ما عند الله. الف رحمه ونور عليك يا ابني، انت اللي زيك، يرحمنا برحمته الواسعه، هو ارحم الراحمين عشان الواحد تاني. الله ما حد يستحمل اللي انا فيه ابدا.